في فيلا بأرقى مناطق الجيزة بالقاهرة الكبرى، كان يعيش أحد أهم الضباط في مصر. على كل حائط تتزاحم صوره ببدلة الميري، حيث تتدلى منها الأوسمة والنياشين. وبينما تتوزع جوائز الشرف العسكري بكل الأرجاء، تنفرد شهادات العلوم والدكتوراه بحائط خاص بين هذه الجدران المفعمة بالعمل العسكري، إضافة للتحصيل العلمي العالي. لطالما نظمت حفلات الترقية لهذا الضابط المهم بسلك الجيش، ناهيك عن حفلات النجاح العلمي، حتى بات صاحب هذه الفيلا أستاذا محاضرا في إحدى أرقى الجامعات. لكن في إحدى الزوايا كانت هناك غرفة محرمة على الجميع، وتسمى غرفة الكنترول. فالضابط الكبير والدكتور المرموق يحتفظ فيها بأعماله السرية التي ترتبط بالأمن القومي لمصر. 32 عاما والضابط من ترقية إلى ترقية، حتى تقاعد أخيرا برتبة عميد ليتفرغ للعمل بالجامعات والتحصيل العلمي، قبل أن يأتي يوم ضربت الدهشة الجميع بمن فيهم زوجته وأبنائه، إضافة لجدران حملت احتيالا عمره عقود. فصاحبنا الرجل الستيني المصري لا هو ضابط ولا دكتور، حتى أنه لم يفلح بنيل الشهادة الابتدائية، وكل ما في الأمر أنه نجح بالاحتيال على الجميع لمدة عقود، بينما كان عمله الحقيقي مزور مستندات وأوراق رسمية ليقضي أيامه الأخيرة بعد الثراء والنفوذ في إحدى زنزانات التحقيق. فكيف نجح بخداع الجميع ابتداء من الدولة وصولا لأهله وزوجته وأبنائه؟ إليك القصة. رحلة المحتال. في وقت ما زالت الجهات الرسمية في مصر تحتفظ على اسم الرجل، في محاولة لحفظ ماء وجه عائلته وزوجته وأبنائه المخدوعين كالجميع. تشير المعلومات إلى أن الضابط المحتال بدأ قصته عندما تقدم للكلية الحربية أواخر الستينات، لكنه فشل بالاختبارات، ليتفتق ذهنه عن فكرة بأن يوهم أهله بأنه قبل بالكلية الحربية، ما يمكنه من التخلص من حياة الأرجاف التي يمقتها ليعيش بالقاهرة، حيث يتكسب رزقه من الرسم الذي كان موهوبا جدا به. إلا أنه سرعان ما استغل موهبته بتزوير المستندات، فبات يزور بطاقات هوية وشهادات ميلاد ووثائق تغيير عناوين ومهن، قبل أن يوسع نشاطه لتزوير شهادات التخرج والتحصيل العلمي. وفي أواسط السبعينات، عندما كان عمره نحو 22 سنة، تعرف الرسام المزور إلى فتاة أحلامه، فقرر أن يتزوجها بعد أن أحكم خطته ليظهر كضابط برتبة ملازم أول. فجلب عائلته من بلدته، كما وظف أشخاصا على أنهم عسكريين ليعاملوه كضابط، فتمت معاملته من قبل أهل العروس على أنه أحد أبطال حرب أكتوبر عام 1973، وتم الزواج لينتقل بزوجته إلى أحد الشقق بالقاهرة التي اشتراها من أموال التزوير، إضافة لشقة أخرى كان يقيم بها في الأيام التي يدعي بها أنه في مهمة عسكرية، وذلك بهدف تزوير بعض الأوراق الرسمية التي يحملها له تابعون وظفهم للعمل بالشوارع. وبعد أن جرت الأموال بيد الضابط المزور، انتقل بأعماله لتزوير مستندات العقارات والأراضي، فكان يبيع ويشتري بملايين الجنيهات، لينتقل بعدها للسكن في فيلا فخمة بأرقى مناطق الجيزة. وطوال تلك الفترة كان لا يغفل عن الترقي في سلك الجيش، حتى أنه كان ينظم الحفلات عند كل ترقية، ويغمر حيطان الفيلا بالصور المعدلة على الفوتوشوب، حتى جاء يوم احتفل فيه بخروجه إلى التقاعد برتبة عميد، لينظم حفلا بأحد المولات في عام 2016 ليعلن انتهاء عمله العسكري، بعد أن زور شهادة دكتوراه له بالعلوم الإدارية، ليدعي العمل كمحاضر بأرقى جامعات مصر. وخلال حياته مع زوجته التي استمرت نحو 33 عاما، أنجب منها 3 أطفال تخرجوا جميعا من الجامعات، ولم يساور أي واحد منهم الشك برب أسرتهم الضابط الشريف والدكتور المرموق. سقوط الضابط المحتال. في وقت بلغ الضابط المحتال سن 65 عاما وبات مسنا، واطمأن قلبه إلى أن أحدا ما عاد قادرا على كشفه بعد 3 عقود، ما حدا به إدارة أكبر عملية احتيال في تاريخه بالتزوير.
وتتضمن نقل ملكية أراضي وعقارات وفلل جنى من ورائها مبالغ مالية كبيرة، إلا أن سوء الطالع الذي تأخر قليلا حل بالضابط النصاب أخيرا، عندما ضبطت الجهات المصرية المختصة عقود بيع قطع أراضٍ مزورة بحوزة أحد المتهمين في جرائم النصب. وباستكمال الفحص والتحقيق تم الوصول إلى المتهم الرئيس ليتبين أنه وراء العديد من جرائم النصب والاحتيال والتزوير. وما أن داهمت الشرطة مسكنه في ظل دهشة زوجته وأبنائه، حتى عثرت على صور له بملابس عسكرية وجوائز تميز وشرف عسكرية وشهادات علمية رفيعة، إضافة إلى غرفة مغلقة كان يسميها الضابط المزور الكنترول، وكانت محرمة حتى على زوجته وأبنائه، ليتبين أن بداخلها خزانة مغلقة برقم سري تحتوي على كمية كبيرة من العقود والشهادات والمستندات لعمليات بيع وشراء وعقود فيلات وأراضٍ ومحررات مزورة لشهادات جامعية ودكتوراه كان يقوم ببيعها للراغبين مقابل مبالغ مالية كبيرة. كما تضمنت غرفة الكنترول أدوات طباعة وأجهزة تصوير متقدمة وماسح ضوئي سكانر وحاسوب محمول لابتوب، إضافة لكميات كبيرة من الأختام التي يستخدمها في جرائم ووقائع التزوير. وقبل أن تستفيق الأسرة من وقع الصدمة باعتقال الضابط الشريف والدكتور المرموق، كان المتهم ذو 65 عاما محبوسا في إحدى الزنزانات ويتم التحقيق معه لمعرفة أسرار النصاب الذي خدع كل من حوله لعقود، إلا أن المنية وافت الرجل في محبسه قبل نقله لمستشفى، حيث أعلنت وفاته هناك في أبريل من عام 2021 قبل أن يخرج الحاوي كل ما كان في جرابه. وأنت هل تعرف حكاية نصب متقن استمرت عقودا؟